السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. يتعامل العالم كل عام مع البراكين وأمواج تسونامي والأعاصير وغيرها، لكن هذه هي الكوارث الطبيعية العادية التي نعرفها، ولكن هناك الكثير من الأشياء الأخرى التي لم تحدث حقا في حياتنا ولم نراها على الإطلاق، وهذا هو الجزء الأكثر رعبا في حياتنا. فهم لم يحدثوا بعد، لكن من الممكن أن يحدث ذلك. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 كوارث طبيعية ضخمة لم تحدث بعد. 10. انفجارات البركان. يعرف معظم الناس أن حديقة يولوستون تقع على قمة بركان هائل كان آخر ثوران كبير له منذ 664 سنة، وقد تسبب ثوران هذا البركان في إخراج أكثر من 1000 كيلومتر مكعب من الحمم البركانية، مما تسبب في خلق ثقب بركاني على شكل منخفض كبير في الأرض. ولحسن حظ كوكبنا ظل البركان الهائل خامدا بعدها إلى الآن، ولكن من المحتمل أن يحدث ذلك مرة أخرى يوما ما، حتى لو كان خلال آلاف السنين. فعندما ينفجر البركان مرة أخرى سينتشر الرماد لآلاف الأميال، وسيتم دفن العديد من الدول المجاورة له بالكامل، ولا تزال هناك براكين عملاقة أكبر. في إندونيسيا صار بركان توبا الهائل قبل 74 عام، وأدى إلى شتاء عالمي استمر ما يقرب من عقد من الزمان، وقد كاد أن يقضي على الكثير من الجنس البشري. فإذا انفجر أحد هذه البراكين العملاقة مرة أخرى فلن يكون بمقدور البشر فعل الكثير للتغلب عليه. 9. انفجار أشعة جاما. إشعاع جاما ليس من الأشياء التي يصادفها معظمنا في حياته اليومية، والكثير لا يعلم أي شيء عنها، لكن أشعة جاما يمكن أن تشكل تهديدا خطيرا على الأرض. انفجار أشعة جاما هو انفجار كهرومغناطيسي ناتج عن اصطدام نجمين نيوترونيين ببعضهما البعض، أو من انهيار نجم ضخم. إذا حدث وانفجر أحدهم بالقرب من الأرض فإن هذا الانفجار الإشعاعي يمكن أن يمزق طبقة الأوزون على الكوكب، وهذا بدوره سيتركنا جميعا معرضين للأشعة فوق البنفسجية غير المفلترة القادمة من الشمس، بالإضافة إلى الثقب الذي قد ينفجر. كذلك انفجارات جاما تخلق أيضا طبقة الأوزون الأرضي، الذي يمكن أن يخنق هذا الأوزون الحياة من النباتات على الأرض أو يتسرب إلى المحيط لأنه قابل للذوبان في الماء، وإذا حدث ذلك فقد يتسبب في انقراض جماعي للحياة البحرية. 8. زلزال كاسكاديان. عندما تسمع الناس يتحدثون عن الكبير فهذا ما يقصدونه. هذا هو الزلزال الذي كان الجميع يتوقع أن يضرب الساحل الغربي منذ زمن طويل، والذي سيضرب منطقة الاندساس كاسكاديان، وهو خط صدع بطول 600 ميل يمتد من كاليفورنيا إلى كولومبيا البريطانية. في عام 1700 ضرب زلزال قوته 9 درجة خط الصدع. لم يكن هناك سوى 4 زلازل بقوة أكبر في القرن الماضي، تسبب أحدهم في الانهيار النووي في فوكوشيما. تسبب زلزال 1700 في سقوط الساحل عدة أقدام، وإذا حدث زلزال آخر بهذا الحجم فستتبعه احتمالية حدوث تسونامي بموجات 100 قدم. فهناك احتمال 1 من كل 10 أن الزلزال الكبير القادم في هذه المنطقة سيحدث في 50 عاما القادمة، فالضغط يتراكم ببطء منذ آخر مرة حدث، ولا يتعلق الأمر باحتمالية حدوثه، فهذا أمر مؤكد أنه سيحدث، إنه مجرد مسألة وقت. إذا كان الزلزال كبيرا بدرجة كافية فمن المتوقع أن يتم فقد الكثير من الأشياء. سيتم تدمير حوالي 140 ألف ميل مربع، وسيموت حوالي 13 ألف شخص، وسيصاب 27 ألفا، وسيشرد حوالي 1,000,000 شخص. وهذا كله إذا كانت تنبؤات الوكالة الفيدرالية لإدارة الطوارئ صحيحة. 7. تجول الثقب الأسود.
يدرك معظمنا ما هو الثقب الأسود. على الأقل من الناحية الأساسية إنه ثقب كبير في الفضاء قوي لدرجة أنه لا يمكن للضوء أن يفلت منه، فتتجول الثقوب السوداء وتتحرك بالفعل في الفضاء، وفجأة تصبح الأشياء القريبة منها بداخلها. يبدو الأمر خطيرا جدا ولكنه بعيدا عنا الآن، فإذا تجول ثقب أسود في نظامنا الشمسي فسيكون مصير الأرض هلاكا، وكذلك كل شيء موجود عليها، لأن الأرض وكل من عليها سيتوقف عن الوجود. تم رصد 13 ثقبا أسودا متجولا في مكان ليس بعيدا عن الأرض في عام 2020، وعلى الرغم من أن كلمة ليس بعيدا من حيث الفضاء تعني أن هناك مليار سنة ضوئية بينه وبيننا، لذلك فإن احتمال حدوث مثل هذه الكارثة التي تلتهم كوكبنا هو أمر يحدث على مدى دهور. لذلك ربما نكون جميعا آمنين في الوقت الحالي. وإذا كنت قلقا بشأن الثقوب السوداء التي يصنعها الإنسان مثل تلك الثقوب السوداء التي يعتقد الناس أن مصادم الهدرونات الكبير قد يصنعها، في الحقيقة هو لا يفعل ذلك وهو غير ضار. 6. هبوط هيلينا. إذا كنت تعرف الكثير عن هاواي فربما تكون على دراية بهيلينا سلومب، إنه انهيار أرضي على جانب بركان كيلوبا، ومن المحتمل أن يتسبب في حدوث عملاق تسونامي. يتكون الركود من مادة من داخل البركان، وبمرور الوقت تشق طريقها ببطء أسفل جانب البركان إلى البحر. إنها تتحرك بمعدل بضع بوصات في السنة، ولكن إذا حدث انفجار هائل أو زلزال فمن المحتمل أن يسقط الركود بأكمله في البحر، وإذا حدث ذلك فستكون النتائج دراماتيكية على أقل تقدير. اقترح الباحثون أن الشريحة يمكن أن تسبب زلزالا بقوة 9 درجات، وهو أحد أكبر الزلازل في التاريخ. سيكون تسونامي المصاحب لهذا الزلزال لا يمكن تصديقه، حيث يصل ارتفاع الأمواج إلى 1000 قدم. ويعتقد العلماء أن حدثا مشابها قد حدث منذ حوالي 110,000 عام، واحتمالات حدوث نفس الشيء مرة أخرى ضئيلة. 5. فيضان كاليفورنيا. تغير المناخ يشكل خطرا محتملا في المستقبل، فعلى الرغم من أن كاليفورنيا تشتهر في الغالب بالزلازل والجفاف وحرائق الغابات، إلا أن الفيضانات تعد أيضا من الإمكانات الكبيرة هناك. فعند حدوث غيوم ضخمة في الولاية فيمكن أن تغلقها بشكل أساسي لعدة أشهر. عانت ولاية كاليفورنيا من فيضانات معطلة في الماضي، لكنها حدثت خلال الحرب الأهلية. لم تكن البنية التحتية في الولاية قريبة من ما هي عليه اليوم، ولم يكن الضرر شديدا، لكن إذا حدث ذلك في الوقت الحاضر ستضيع الاتصالات والصرف الصحي والنقل وكل شيء. بالعودة إلى عام 2013 كان من المتوقع أن تؤدي فيضانات كهذه إلى اقتلاع الملايين وتكلفتها 400 مليار دولار. 4. هايبركان. الإعصار المفرط هو إعصار نظري يخجل الأعاصير التي نعرفها جميعا. فكرة الهايبركان هي أنه إذا أصبح المحيط شديد السخونة نتيجة لتغير المناخ أو شيء مثل ثوران بركاني هائل، فإن الظروف ستسمح بتكوين إعصار يمتد إلى ما وراء طبقة الستراتوسفير السفلي إلى الجزء العلوي. فالأعاصير العادية لا تفعل هذا. سيكون للرياح المفرطة سرعة تزيد عن 500 ميل في الساعة، وسيكون الضغط الداخلي منخفضا بدرجة كافية بحيث لا تبلى بسرعة الأعاصير العادية، ويمكن أن تستمر لأسابيع. وسيكون أيضا قادرا على تدمير طبقة الأوزون وربما بحجم قارة أمريكا الشمالية. فمن المحتمل أن عاصفة مثل هذه ساعدت في قتل الديناصورات بعد اصطدام النيزك. وعلى الرغم من عدم وجود الظروف المناسبة لتشكيلها بشكل طبيعي اليوم، إلا أن المستقبل مفتوح على مصراعيه. 3. اصطدام نيزك.
منذ حوالي 66 مليون سنة اصطدم نيزك كان عرضه حوالي 7 أميال بالأرض، وكان يسير بسرعة حوالي 20 كيلومترا في الثانية، وكانت النتيجة أن حوالي 75% من الحياة على كوكب الأرض ماتت، وتم القضاء على الديناصورات من على وجه الأرض. والحقيقة هي أن النيازك تضرب الأرض طوال الوقت، ولا يمكن حساب احتمالات حدوث اصطدام بقوة تلك التي تعود إلى 66 مليون سنة بسهولة، لأنه من الصعب للغاية التنبؤ بضربات النيازك. ويحاول العلماء إنشاء أنظمة إنذار مبكر قد تمنع أحداثا مثل انفجار عام 1908 في تونجوسكا من أن تكون مدمرة للغاية، على الأقل تسمح للناس بمقدار من الوقت للإخلاء. ولكن إذا وصل حجم النيزك الذي قضى على الديناصورات فلن يحدث أي قدر من الاستعداد فرقا على الإطلاق. 2. جائحة أكثر فتكا. بقدر ما كان كوفيد-19 مروعا للعالم، كان من الممكن أن تكون الأمور أسوأ بكثير. تم تقدير معدل الوفيات من كوفيد بحوالي 3.4 مليون شخص، ولكن لدينا لقاح له الآن وعلاجات يمكن أن تساعد في تخفيف المرض إلى حد ما. فقد كان عدد القتلى في جميع أنحاء العالم مرتفعا. تخيل الآن لو لم يكن كوفيد هو الوباء الذي عانى منه العالم، تخيل لو كان مرضا مثل الأيبولا. الأيبولا هو فيروس نسفي، مما يعني أنه يقوم بشكل أساسي بتسييل أجزاء من داخلك ويجعلك تنزف. إنه فيلم رعب أصبح حقيقة، ويمكن أن يتجاوز معدل الوفيات 90 مليون شخص خلال نفس الفترة. فهذا المرض مرعب للغاية، فيموت المصاب به في غضون أسبوع أو أسبوعين من الإصابة به. ولكن الناس في الغالب آمنين، لأن تفشي فيروس أيبولا حتى الآن كان معزولا إلى حد ما. لكن إذا لم يكن كذلك، وإذا انتشر الأمر بسهولة مثل كوفيد، فإنه سيصبح أكثر فتكا. فقد أثبت كوفيد أن الوباء حقيقي، ويمكن أن يظهر جائحة أخرى في أي وقت وقد تكون أكثر فتكا. فكيف نتعامل معها؟ 1. التوهج الشمسي الهائل. من حيث القدرة التدميرية، القليل من الكوارث لديها القدرة على إلحاق الضرر بالمجتمع بنفس مستوى التوهج الشمسي. لن تهدم المباني مثل الزلازل أو تسونامي، ولن تنتهي الحياة بالطريقة نفسها التي سينتهي بها النيزك أو البركان الهائل فقط. بدلا من ذلك، سيكون لديها القدرة على شل أسلوب حياتنا بالكامل من خلال تدمير البنية التحتية الإلكترونية بالكامل للكوكب. التكلفة المقدرة ستكون تريليونات الدولارات، ويتبع الوفيات عندما تفشل جميع البنية التحتية الأخرى من الغذاء والطب والمواصلات والاتصالات. وستنهار الأشياء مثل قطع الدومينو، وسيكون التعافي صعبا للغاية. أضاء توهج شمسي في عام 1859 السماء، فعقب ذلك عاصفة مغناطيسية تسببت في آثار الشفق القطبي حول الكوكب، وأصبحت البرقيات مشحونة كهربائيا حتى لو تم فصلها، وفي بعض الحالات بدأت الحرائق. بالكاد كانت التكنولوجيا موجودة في عام 1859، وهذا هو حجم المشكلة الكبيرة اليوم. تخيل لو أصبحت البنية التحتية الكهربائية في عالم اليوم مشحونة بشكل مغناطيسي فائق، سيتم إغلاق شبكة الكهرباء. هذا يعني أن التمويل والاتصالات حول العالم قد ولت، وقد يستغرق إصلاحها شهورا أو أكثر. الكوارث الأخرى على الأقل تهدر كل شيء، لكن التوهج الشمسي بعاصفة مغناطيسية أرضية سيعيدنا إلى العصور المظلمة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.